بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم سیکھیں گے سورۃ الناس مدنیت۔ اذا جاء نصر اللہ نصر اللہ والفتح اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمدك ربك واستغفر إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمدك ربك واستغفر إنه كان توابا۔ قرآن پاک چینل کو سبسکرائب کریں۔ قل يا الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ قل يا الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ الرحمن الرحیم۔ یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون۔ یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون۔ الرحمن الرحیم۔ قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ پلیز ویڈیو کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أنذرتهم أم لم لتنذرهم لا يؤمنون من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفعه عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم قرآن پاک چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو لائک کریں انشاءاللہ آج ہم سیکھیں گے سورۃ الناس مدنیت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمدك ربك واستغفره إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمدك ربك واستغفر بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فرعون آج ہم سیکھیں گے میں گزارش ہوں قرآن پاک چینل کو سبسکرائب کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا الکافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قل يا الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين